أول تعليق من سيد عبد الحفيظ بعد تعيين وليد صلاح الدين مديرا للكرة بالنادي الأهلي. علق سيد عبد الحفيظ مدير الكرة السابق بالنادي الأهلي على قرار مسؤول القلعة الحمراء بتعيين وليد صلاح الدين لنفس المنصب ضمن الجهاز الفني المؤقت بقيادة عماد النحاس، والذي تولى المهمة خلفا للمدرب الأسباني خوسيه ريبيرو. قال سيد عبد الحفيظ في تصريحات تلفزيونية: لازم نبارك للكابتن وليد صلاح الدين، اختيار هايل جدا جدا ويستحقه بكل صراحة. وليد مش صديق وزميل، وليد بمثابة أخ على المستوى الشخصي والمستوى الأسري، وبتمنى له كل التوفيق في المرحلة المقبلة من كل قلبي، وإن شاء الله الدنيا تنجح في وجوده بإذن الله. وأضاف عبد الحفيظ: الكابتن عماد النحاس تجربة بتتكرر وإن شاء الله ينجح فيها مجددا، وباقي الجهاز طبعا بتمنى له التوفيق والنجاح من كل قلبي، سواء عادل مصطفى أو محمد نجيب أو أمير عبد الحميد. وأوضح سيد عبد الحفيظ: الأهلي عنده لاعبين على أعلى مستوى، مقومات النجاح متوفرة بكل تأكيد، لكن الفريق لسه محتاج مساك يعرف يطلع بالكرة كويس وكمان ظهير أيسر. أول قرار من وليد صلاح الدين بعد تولي منصب مدير الكرة في النادي الأهلي. اتخذ وليد صلاح الدين مدير الكرة الجديد في النادي الأهلي أول قراراته بعد إسناد المنصب إليه خلال الساعات الماضية، بقرار رسمي من مجلس إدارة القلعة الحمراء برئاسة محمود الخطيب، في أعقاب تشكيل جهاز جديد يقوده الفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي بعد رحيل الأسباني خوسيه ريبيلو عن الشياطين الحمر. أكد مصدر أن أول قرار من وليد صلاح الدين بعد تولي منصب مدير الكرة في النادي الأهلي هو منع استخدام لاعبي الشياطين الحمر السوشيال ميديا في أي أمور تخص فريق الكرة وأحوالهم داخل القلعة الحمراء بالمرحلة المقبلة، بهدف السيطرة على الفريق والنجوم وغلق الجدل بالمثار من وقت لآخر. ويقطع وليد صلاح الدين أجازته في الإمارات للعودة إلى القاهرة على وجه السرعة في الأيام المقبلة، من أجل عقد جلسة مطولة مع محمد يوسف المدير الرياضي بالنادي لمناقشة عدة ملفات في فترة التوقف الدولي الحالية وقبل عودة الفريق للمنافسات. وأضاف المصدر أن وليد صلاح الدين سيعرض خلال الجلسة التي ستجمعه مع محمد يوسف التصور الشامل الذي يخص عمله في المرحلة المقبلة داخل النادي الأهلي، لا سيما أنه يرغب في إعادة الأمور النصابية داخل الفريق الأول واستعادة وضعه الطبيعي في المنافسات المحلية والقارية.